بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد. هنتكلم النهاردة عن فاير وول ونوع معين من الفاير وول هنستعمله النهاردة ونجربه عملي مع بعض مع الكالي والميتا سبلايتبل. طيب في الأول سريعا كده ايه هي الفاير وول؟ زي ما احنا شايفين في الصورة كده، هو جدار ناري بالمعنى العربي كده. جدار ناري يعني ايه كلمة جدار ناري؟ يعني انت لو عندك في اليمين ده عندك بابليك نتورك اهي. دلوقتي بابليك نتورك ده اللي هي الانترنت، الورلد وايد ويب، شبكة الانترنت العالمية. وعندك في الناحية التانية الانترنال نتورك بتاعتك اللي هي الشركة بتاعتك أو السيستم بتاعك اللي عندك بالداتابيز بقى، بالسيرفرات بتاعتك وهكذا. طيب بما ان احنا بنتكلم عن مفهوم السكيورتي، فانت بالنسبة لك الانترنال نتورك دي لو عايز تفتح على العالم الخارجي وتتحمل الاتاكس اللي هتجيلك منه والسكريبتات بقى اللي هتترمى لك من تحت لتحت، هتترمى لك في ايميل، في ايمج، في لينك، في وات ايفر، في اي باك دور، في بورت مفتوح وهكذا. لو هتقدر تستحمل خلاص تمام، ما تحطش فاير وول. بس احنا بنقول لا، خلي بالك ان احنا ممكن نساعد ان احنا نحمي الانترنال نتورك بتاعتنا دي، ان احنا نحط في النص حاجه اسمها فاير وول. ده جهاز بجيبه عندي في الشركه بتاعتي وبحطه في السيستم بتاعي وبعمل له كونفيجريشن زيه زي الراوتر والسويتش اللي عندي، اللي انا بقعد اعمل لهم configurations. بعمل له configuration وبقول له خلي بالك والله ما تسمحش لداتا معينه جايه من البابليك نتورك انها تدخل عندي، والعكس خلي بالك ما تسمحش من الانترنال نتورك داتا معينه بشكل معين تطلع من عندي تروح للبابليك نتورك. فبالتالي هو بيحط عنده هنا شويه قواعد رولز. المسؤول عن الاي تي او المسؤول عن الشبكه في السيستم عندك في الشركه هو اللي بيعمل ست او كونفيجريشن للرولز دي. خلينا نبص للصورة دي كمان بمفهوم آخر. أدي اللان بتاعتي زي ما اتفقنا، دي الانترنال نتورك بتاعتي والداتابيز بتاعتي، وادي الوان الورلد وايد ويب اللي هي شبكة الانترنت العالمية. فاحنا بنقول إن في الغالب لازم لو أنت سيستم مهم لازم يبقى عندك حاجة اسمها فاير وول، جهاز بتجيبه زي الراوتر أو زي السويتش. في ناس كمان يعني في دلوقتي راوترز حديثة بقى بيلت إن جواها أساسي جزء كبير من الفاير وول، يعني مش لازم تجيبه جهاز لوحده. مش قصتنا دلوقتي. طب مين بقى الفاير وول بتاع النهارده؟ مين قصتنا النهارده؟ البي اف سنس. البي اف سنس خلينا نقول البي اف سنس ونتكلم عليه. هو احنا القصه بتاعتنا اصلا كانت ايه يا شباب؟ احنا كان عندنا الفي ام بتاعتي هنا اهي. ادي دي الفي ام، كنا مسطبين عليها رقم واحد الكالي، ومسطبين عليها رقم اتنين الميتا سبلايتبل اللي هو السيستم اللي انا عايزه اجرب التولز اللي في الكالي عليه. رقم ثلاثة بقى معلش كده هنزود حاجه اسمها البي اف سنس اللي هو الفاير وول اللي احنا عايزين نعمل له كونفيجريشن ونسيت الرولز عليه. طيب انا دلوقتي عندي الكالي وعندي الميتا وعندي البي اف سنس. خلينا نشوف كده البي اف سنس ده بيبص على ايه. يعني نعمل بيج جديده كده. لو عندي دلوقتي البي اف سنس، فهو انا عايزه يبص على ثلاث حاجات. اول حاجه ادي البي اف سنس، انا قلت ان هو اوريدي كده كده هيبقى متوصل بالوان او اللي هي شبكه الانترنت الخارجيه عني اصلا. تاني حاجه هو متوصل بيها الكالي اللي هو السيستم بتاعي. تالت حاجه متوصل عليها اللي هو الميتا سبلويتابل بتاعي اللي هو السيستم، او مثلا هنقول عليه ده الديمرايزد زون اللي هو منطقه منزوعه السلاح. يعني ايه منطقه منزوعه السلاح؟ يعني منطقه كده فيها شويه سيرفرات انا بكونكت عليها زي الدي ان اس سيرفر، زي الايميل سيرفر، اي سيرفر تاني انا بكونكت عليه. طيب دلوقتي احنا اتكلمنا عن الحته بتاعه الادابتور، او احنا لسه شفناها السلايد اللي فاتت. دلوقتي البي اف سنس فيه 3 ادابتور، ادابتور 1 وادابتور 2 وادابتور 3. ادابتور 1 اللي هو بيكونكت على الوان، فانا هخليه دلوقتي نات اسهل واسرع ومور سكيور وهكذا، مش عايز حاجه تانية. طب ادابتور 2 عايزه افهمه ان ادابتور 2 ده بتاع الشبكه اللي اسمها كالي، فهخليه نوعه انترنال نتورك وهسمي النيم بتاعها لاب داش لان او لان، هسميه لان، هكونكت معاه على الشبكه دي. طب الادابتور الثالث هخليه يبص على الميتا سبليتابل اللي هو برضه هخليه انترنال نتورك، بس هخلي النيم بتاعه اسمه لاب داش دي ام زي. طيب ونروح على الكالي، هخلي الادابتور 1 نفس ادابتور 2 في البي اف سنس ده اللي هو انترنال نتورك، لازم يبقى هما الاثنين على نفس الشبكه، فهختار ان ده برضو انترنال نتورك اللي اسمها النيم اللي اسمها لاب داش لان. هخلي الميتا بقى الادابتور انهو رقم 3 اللي هو الانترنال نتورك، بس النيم هختار لاب دي ام زي.
وخليني اوريكم الكلام ده دلوقتي حالا كده مع بعض. يبقى دلوقتي تاني انا عندي البي اف سنس هيبقى فيه 3 ادابتورز. اول ادابتور هخليه نت، تاني ادابتور هخليه انترنال نتورك، والنيم بتاعه لاب لان علشان بفهمه ان انت كده هكونكت على الكالي، واروح اخلي الكالي انت انترنال نتورك، والشبكه بتاعتك اسمها لان لاب لان. وهخلي رقم 3 في الادابتور، هنا internal network برضو، بس هسميه لاب دي ام زي. الناس اللي مش عندها internal network وعندها كلمة host only تختار host only، هتخليهم كل الاثنين دول 2 و3 host only، وبالتالي برضو هتخلي الكالي host only والميتا برضو host only. خلينا نشوف الكلام ده بقى دلوقتي على الفي ام. دلوقتي انا لو فتحت دلوقتي عندي هنا الفيرتشوال ماشين زي ما كنت الصفحه اللي فاتت كده، لما انا قلت ان هما الثلاثه هحطهم على الفي ام بتاعتي، الفيرتشوال بوكس او الفيرتشوال ماشين اللي احنا شغالين عليها. ادي الكالي وادي الميتا سبلايتابل وادي البي اف سنس، يبقى انا كده عندي الثلاثه موجودين اهم. طب هنعمل ايه؟ هو انا دلوقتي هربطهم ازاي؟ يعني هخليهم يشوفوا شبكه بعض ازاي، او هفهم البي اف سنس انت هتشوف ده وده ازاي؟ عن طريق النتورك سيتنج. يعني انا لو دخلت على البي اف سنس وجبت النتورك سيتنج بتاعته من الفيرتشوال ماشين بتاعتي، اول حاجه هلاقي ان انا عندي اقدر اشغل اكتر من ادابتور مع بعض. يعني بيبص كارت شبكه مثلا بيبص على الوان، وكارت شبكه تاني يبص على الكالي اللي هو اللان بتاعتي هسميه اللان، وكارت شبكه اخر بيبص على حاجه اسمها الدي ام زي او الديموراليزد زون. خلينا بقى نرجع نشوف الكلام ده. الادابتور 2 برضو هيبقى فيه تشيك مارك على enable network adapter، وهختارها internal network او هختارها host only adapter. يعني اختيار من الاختيارين دول، internal network او host only adapter. ثم هكتب هنا بايدي الاسم لاب لان. انا اوريدي اصلا كنت عاملاها قبل كده، بس انتوا اول مره هتعملوها فهتكتبوا بس كلمه لاب لان. طب ادابتور 3 اللي هو هيكونكت على الدي ام زي، ادابتور 3 برضو لازم اعمل التشيك مارك اللي على انيبل نتورك ادابتور، واختارها انترنال نتورك اور هوست اونلي، يا ده يا ده على حسب المتواجد عندكم، وهسمي الاسم بتاعها لاب داش دي ام زي. طب لو الشكل ده مش موجود عندكم، موجود عندكم حاجه تانية في السيتنج بتاعت النتورك، ممكن تلاقوا عندكم شكل زي ده. فتلاقوا عندكم هنا في زرارين، في اكسبورت، في اكسبرت، وفي البيزك. فلو ضغطنا على اكسبرت ده هتلاقوا في ادابتور 1 وادابتور 2 وادابتور 3. بصوا كده. يلا دلوقتي نروح نعمل داونلود للبي اف سنس على طول. فهروح لصفحه البي اف سنس، صفحه الداونلود. نت جيت هي اللي عاملاه، فانا هقول له انا عايز اعمل داونلود للبي اف سنس. هيقول لك اختار التايب بتاعه. انا هختار ان انا عايزها نسخه ايزو للفيرتشوال ماشين، ده التايب اللي انا عايزه. اقول له اد تو كارت، هيدخلني على صفحه الانتر كارت. خلاص هو حاطه في الكارت. هبدا ان انا اعمل تشيك اوت. كنت بالفعل عامله يوزر عليه. اقول له ساين ان. ريجستريشن هنا انا دخلت اي بيانات هنا ممكن ادخلها، لكن في منطقة، في بس حتة هنا الا وهي الستيت تبقى زي الزيب كود. يعني اي بيانات تقدر تدخلها. الايميل طبعا يفضل ان هو يبقى صحيح، لكن هنا الستيت والزيب كود، لان اوقات بيعمل تحقيق او بيتاكد من المعلومه دي ان الستيت هي نفس الزيب كود. فانا عملت عنها سيرش بس مش اكتر. انا اخترت من هنا اي ستيت جت قدامي وعملت الزيب كود، عملت سيرش عن الستيت اللي انا اخترتها دي، عملت سيرش عن الزيب كود بتاعها، وقلت له خلاص كومبليت اوردر. وانس ان انت عملت كومبليت بعدها خلاص هيقدر يعمل لك داونلود بكل بساطه. طب لما هينزل عندنا هينزل بالشكل اللي عامل ازاي؟ عمل داونلود عندي هينزل عندي بالشكل ده، دوت جي زد. اوكي، دوت جي زد. طيب ايزو دوت جي زد يعني نسخه مضغوطه. طب هنعمل ايه؟ هنعمل كليك يمين، مش هنختار اكستراكت اول. انا مش هختار الاوبشن ده. انا لازم يبقى عندي برنامج فك ضغط زي الوين رار مثلا، واقول له اكستراكت هير، لان اكستراكت هير هتنزلي فايل واحد بس دوت ايزو، وده اللي انا عايزه، طيب لكن اكستراكت اول دي هتنزلي مجموعه من الفايلز مع بعض، لكن ما فيهاش الايزو. اكستراكت اول هتنزلي مجموعه من الفايلز. فبالتالي لازم يبقى عندك برنامج فك ضغط زي الوين رار، وتقول له اكستراكت هير، لازم الاوبشن ده. لما ينزل هينزل كده بالايزو. طيب هنروح بقى على الفيرتشوال على طول، نقول له نيو، ونضيف ماشين نسميها بي اف سنس. انا هعملها 2 لان انا اوريدي عندي واحده. طيب هديله هنا الايزو ايمج مكان الايزو ايمج بتاعي اهو، مش هيقبل منك غير ايزو ايمج. خلي بالكم بقى في حته التايب دي ان انت لازم تختاره بي اس دي، لان البي اس دي ده هو نظام تشغيل يعني، بس يعني يعتبر مشتق كده من اليونكس بس قديم شويه.
والبي اف سنس هو نظام التشغيل بتاعه مش هيشتغل غير على البي اس دي. ممكن وارد لو اخترت لينكس وارد ان هو يشتغل، لكن ممكن يطلع لك بعض الاخطاء، فخلينا احسن طالما عندنا الاوبشن بي اس دي على طول نختاره بي اس دي. وعلى حسب البروسيسور بتاعك هو 64 ولا 32، فانا طبعا 64 هشغله 64 فري بي اس دي. هقول له نكست. هنا يفضل ان انت تخلي له الرامات 4، لكن احنا عندنا في اللاب انا مش محتاج ان انا اديله اي حاجه زياده، ولا حتى الهارد محتاج ان انا ازود اي حاجه. اقول له نكست نكست على طول. فينش شكرا. نزل عندي هبدا اعمل له ستارت على طول. طيب عقبال ما يعمل ستارت، بدأ يعمل ستارت وبدأ يعمل تحميل، وهيبدأ يكونكت على السيرفر بتاعه اللي هو نت جيت. فهيبتدي يسحب من الانترنت شويه ويبتدي يجيب. هيبتدي يحمل اهو. هيبتدي بعد كده يجيب لي الشاشة الزرقاء دي. كل اللي انا هعمله ان انا بس هضغط اكسبت لحد النهاية، اكسبت كل حاجة، اوكي اكسبت تمام. طيب وانس ان هو هيخلص، فالمفروض هيجيب لنا شاشة زي دي. خلي بالكوا لازم يجيب لنا ان هو successfully، يعني خلاص ان هو اشتغل. وبعد ما يشتغل بدل ما يعمل ريبوت عشان ما يرجعش يعيد، يعني هو يعمل يعني يتسطب تاني. فانت المفروض هنا بتيجي على الايزوهية بتاعتك وبتقول له remove disk from virtual drive علشان ما يرجعش يسطب تاني. طيب ايه اول خيار انا بعمله هنا؟ اول حاجه لازم اقول له سيت الانترفيسز، فهدوس الاوبشن رقم 1 واقول له انتر. طيب وبعدين بيقول لي انت عايز تسطب في لان دلوقتي، انا مش محتاج فيرتشوال لان دلوقتي خالص، فانا هقول له ان يعني نو. دلوقتي هيقول لك دخل الانترفيس نيم. انا عندي هم لو فاكرين احنا شرحنا قلنا اي ام 0 اي ام 1 اي ام 2 لان هو متصل بثلاث شبكات. الاي ام 0 دي هكتب بس اسمها كده اي ام 0 من غير اي مسافات من غير اي حاجه، دي الوان بتاعتي. هقول له انتر، يقول لي يلا دخل الاي ام الانترفيس الثاني اللي هو متصل على الكاري. هقول له اي ام 1. ثم هيقول لي دخل الثالث، هقول له اي ام 2 اي ام 2. تمام. طيب هو بيقول لي دلوقتي انت عندك ثلاثه انترفيسز، اي ام 0 ده للوان، واي ام 1 ده لللان، وعندك اوبشنال واحد كمان اللي هو الاي ام 2. تمام شكرا جدا، هو ده اللي انا عايزه. عايز تبروسيد؟ ابروسيد يس. هقول له انتر بعد كده. هستنى كده ثواني. دان خلاص. هيبتدي يظهر لي الاي بيز للانترفيسز اللي هو حطها. هيديني اي بي للوان، وهيديني كمان اي بي لللان، وده اللي انا محتاجه دلوقتي. طب لحد ما يديني الاي بي هات للانترفيسز، عايزين نفتح بس الكالي. هفتح الكالي هنا، اوريدي مفتوح اهو. هرجع تاني هنا واشوف الاي بي هات. بصوا بقى كده ظهر لي ايه. قال لي ايه؟ عندك اهو الاي ام 0. انا اديت له من الدي اتش سي بي، اديت له 10 0 2 15. واللان بتاعتك 192 168 1 1 اللان اللي هي احنا قلنا الكالي. فمعنى كده ان انا لو رحت دلوقتي حالا على الكالي وفتحت الفايرفوكس بتاع الكالي ده، كتبت هنا ان انا عايز ادخل على الانترفيس اللي اسمه 192 168 1 1 وعملت انتر، هيدخلني على مين؟ على البي اف سنس. ممكن يجيب لك مسج كده يقول لك ايه انت عايز تبروسيد، قول له بروسيد. يعني في مسج قبل دي كان ممكن تجي لك. اليوزر نيم ادمن، الباسورد بي اف سنس، ادمن بي اف سنس. تقول له ساين ان. اول ما تقول له ساين ان هيجيب لك الجي يو اي بتاع البي اف سنس. ودلوقتي هيقول لك ان انت خلي بالك الكوبي رايت وهكذا. ماشي تمام. ثانك يو اوكي. هنا اول وورنينج بيقول لك خلي بالك ان انت محتفظ بالديفولت باسورد اللي هو البي اف سنس، فانت لازم تغيره. روح على سيتنج وغيره. طيب من بعد النقطه دي المفروض اعمل ايه؟ من بعد النقطه دي المفروض ان انت تبدا تسيت الرولز. وفي رولز كتير ممكن اعملها من هنا تمنع ايه وتسمح ايه، ودي هنشوفها بعدين. تاني البي اف سنس ادي ادابتور واحد اهو هخليه نت، ادابتور اتنين هخليه انترنال نتورك وهسمي النيم بتاعه لاب لان، ادابتور تلاتة هوصله بالدي ام زي زون عندي. طيب بمناسبة الدي ام زون خلينا كده بعد اذنكم نشوف حاجة كده سريعة. بصوا كده الدي ام زي دي بس عشان سريعا بس تبقى الناس فاهمة. الدي ام زي دي سيرفرز موجودة اوريدي برضو عندك، لكن الامان او السكيورتي اللي عليها مش عالي قوي، او مثلا ما فيهاش
برايفت داتا، ما فيهاش مثلا داتا خاصه باللان بتاعتك، فبتعمل ايه؟ بتعزلها لوحدها في الشبكه وبتسميها دي ام زي نتورك. فبالتالي وبتخلي الانتربرايز لان بتاعتك او الداتا البرايفت بتاعتك اللي انت خايف عليها بتخبيها بعيد في منطقه بعيده بقى شويه. فبالتالي لما يجي اتاكر داخل لك من الانترنت، داخل لك كده على على الشبكه بتاعتك، هيلاقي فاير وول وانس ان هو يخترقها خلاص عادي جدا يعني. ما الفاير وول عادي تقدر يعني يقدر اي اتاكر يخترقها. هيلاقي الدي ام سي نتورك فيفكر ان هو كده ممكن يكون وصل للشبكه بتاعتك، لكن انت اوريدي هتبقى حامي الشبكه بتاعتك بفاير وول اخرى عشان الداتا البرايفت بتاعتك تبقى محميه كويس. طيب نروح بقى يعني سريعا كده، احنا كملنا. نروح تاني بقى للكالي، نرجع للكالي. احنا خلاص قلنا ادابتور واحد، ادابتور اتنين، ادابتور تلاته، ده في البي اف سنس. طب فاكرين ادابتور اتنين اهو انترنال نتورك واسمه لابلان. طب بصوا كده، اول ما ادوس على كالي هو هيجيب لي برضو اعدادات النتورك لكن بتاعت كالي. شايفين هنا مكتوب بي اف سنس؟ هروح للكالي اهو، غيرها ووقف لي على ادابتور اتنين لان انا كنت واقف هناك على ادابتور اتنين. بس هقف دلوقتي على ادابتور واحد اللي هي الاساسيه بتاعتي انترنال نتورك وسميتها لابلان من هنا. طالما انت سميتها هناك لابلان هتظهر لك في الدروب داون ليست دي، هختار لابلان. ادابتور 2 خليه نات وشكرا، عشان اخلي الكالي برضو اسمح له ان هو يتصل عن طريق الانترنت مباشره. طب نروح للتالت بقى، الميتا سبلويتابل. عندي هنا ادابتور واحد بس، هو انترنال نتورك وبس، هسميه لاب دي ام زي. هسميه لاب دي ام زي. يبقى سريعا تاني، ادي البي اف سنس ادابتور واحد، ادابتور اتنين، ادابتور تلاته. ادابتور واحد متصل بالنت، ادابتور اتنين بالانترنال نتورك وهسميه لاب لان، ادابتور تلاته متصل بالانترنال نتورك وهسميه لاب دي ام زي. الكالي هو ادابتور واحد واتنين، ادابتور واحد انترنال نتورك وهسميه لاب لان، ادابتور اتنين هخليه نات. ميتا سبليتبل هو ادابتور واحد بس، هخليه انترنال نتورك ولاب دي ام زي. قلت لو مش موجود عندك انترنال نتورك دي خليها هوست اونلي.